انا سيده اخت خالد الحربي، وقع لي واحد المشكل في فايت ورير. كان جا عندي نهار الاربع مع العشية مع شي 6:30. جلس معايا الاربع يا ربي، جا عندي في العشية والخميس والجمعة ضل تيخمل معايا في الدار. كاينه معنا سيده، كاين معنا شي ثلاثة الناس في الدار. خملت انا وياه الدار كلشي. هادشي نهار الجمعة، خرج مع العصر خويا نهار الجمعة، هادشي في شهر 4 نهار 28 ياك اخويا. خرج عاود جا، خرج شي نص ساعة هكاك جا دخل للدار. هو مدابز مع هاد الدري اللي غيولي دابا ضحية، مدابز معاه شي 3 سنين هادي، حنا عارفين. الدراري عيطوا ليا من كازا تيقولوا لي فلانه راه خوك مدابز مع فلان وفلان وفلان، تيخسروا ليه الهضرة، تيقولوا ليه شي حوايج ما خصني ما نقدرش انا اصلا نقولهم، ماشي مشكل. هادشي نهار الجمعة دخل، درنا كاسكروت تعشينا، بقى جالس يعاود لينا اختي انا بغيت نمشي لبرا، انا هادي انا هادي انا هادي. قسما بالله داك التاريخ اللي مديور كاينين عندنا حنا عليه 3 شهود. هادشي نهار الجمعة 28 في شهر 4، كنعاود لك في شهر 4 فين وقع لينا المشكل. حنا باقي كنتسناو في الحق، والله فوق كلشي حق كيشوف كلشي، ماشي مشكل. السبت غادي فيق خويا مع شي 10:30 ديال الصباح، فاق خرج مشى تقدى ليا شي حوايج، جا تفطر مع شي 12. خرجت انا جيت لهنا خليته هو في ايتورير. هادشي نهار السبت اللي هي غتكون 29 اللي غيتشد فيها خويا، ماشي مشكل. جيت انايا هنا لمراكش، كنت معروضة لواحد الاسبوع. وصلت اخويا 4 كنتفاجئ بنمره غريبة معيطه ليا عادية، ماشي نقول لك شي نمره هكا، المهم عادية. صونات الو فلانه، قلت ليه ايه واش خوك فلان اللي هو خالد؟ قلت ليه ايه. قال لي خوك شفار بهاد la façon، ما كاين السلام. قلت ليه مالو؟ قال لي لقينا عنده جنوي، راه خوك تيشفر. خويا جا يومين من كازا اللي هي كازا فيها كلشي، يعني اللي بغى يدير شي واحد ما يخدمش في المصبانه في كازا فيها 100 متر وفيها تقريبا 30 مليون ديال السلعة، ولا الله اعلم على المصبانه عرفتي شحال غيكون فيها، ومخليها ليه مولاها. وكاين في طنجه فين كاين، وجالس فيها خويا بوحدو كيخدم فيها من 8 الصباح حتى 12 ديال الليل، وغيجي حتى الايتورير في العيد الصغير وغيخون، غيسرق صاحبو اللي مدابز معاه على بنت، على دريه هي صغيرة حتى هي قدوم. هذاك ولد هذاك في شهر 5 عنده 20 عام وهذاك عنده 20 عام، حتى شي واحد فيهم ما عنده العقل بجوج، لا خويا ولا الضحية، ماشي مشكل. خويا هذاك هز ليه التليفون تيصوني عليها فلانه هذا المهم تيخسر ليه الهضرة. الاخر مشى دخل الطواليت عندي لقى الموس انا اللي شارياه ب 15 درهم، هذيك الجنويه انا اللي شاداها وعارفه السيد اللي شاريها من عنده، هزها وخرج عند هذاك اللي مدابز معاه. هذاك اللي مدابز معاه مطور ماشي بحال خويا، خويا مسكين ما عمرو تشد حتى دقيقة، ما عارفش فعيل ديال الشماكريه الزنقة ديال ولاد ايتورير كيفاش دايرين. هزيتي الموس وخرجتي ليه، ما كتقول لي وما كتقول لي وما كتعيرني وما كتسبني وما كتشد ليا موطوري، انت شكون؟ ما تناقشش معاه، ما لقاهش اصلا. خرج خويا وقف، جا عنده صاحبو اللي هو بيهزو يجيبو من المدرسة، هادشي راه في المدرسة فين وقع، قدام باب المدرسة. خارج صاحبو تيهضر معاه، تيهضر هو وصاحبو، لقاوه جا درميه هو وصاحبو، وصاحبو تيشهد راه الشمس تتحرق، كيقول لك انا تنقول ليه حيد من حدا الشمس دخل للبلاكه، هي عندي audio غنعطيه لكم تسمعوه. تيقول ليه دخل، قال لك وقفوا عليه 3 ب Clio كحلة، شكون هما في نظرك القانون؟ ما عرفتش الله اعلم. قال لك بربقوا هرب، على اساس الولد عارف راسو شنو داير، زاد ليه واحد جوج خطوات هما يتبعوه، المهم مرمدوه جابوه، صوناو عليا انايا قالوا فلانه اجي راه خوك مشدود، خوك تيشفر. مشيت اخويا، مشيت مع 4 وشي قول 5 تقريبا، وصلت عندهم. دخلنا شنو تيعيروا فيه، تيقولوا ليه اعترف بالسرقة، قسما بلا اله الا الله الا جدارمي واقف عليه كيف بحال هكا، وتيقول لي اعترف بالسرقة حسن ما ندير لك محاولة القتل وصيفطك 30 عام بحال هكا تيقولها لي. خويا تيقول لي انا ما داير والو، انا ما داير والو، راه لقيتيني مع الدراري، راني هاز هذاك الموس على قبل فلان اللي في الاخر غنكتشفوا هذاك هو الضحية وهذاك هو اللي جا سرقو خويا وغيتحكم عليه خويا على والو. ماشي مشكل، هادشي كله غندوزو وغنشربوه بشغيمه الماء. فاش كنطالعوا في ال dossier كنلقاو فيه 4 الكذوب ولا 5، هادشي راه بزاف، 4 الكذبات دايرين ليه الاثنين دار الفايتورين والاثنين عندنا كاين في السوق ديال راس العين ديال الشماعيه، ضل مع 40 واحد تيتغدى معاهم. راك عارف السوق شحال فيه من ولاد القبيلة كيتلاقاو وكيدير هذا شوية وهذا، والدري جاي من كازا خدام على راسو، راه ما تيسرقش عباد الله، راه عنده مصبانه، راه خدام في مصبانه، راه ما يمكنش واحد يسد مصبانه ويجي يسرق، راه من المستحيل. دايرين ليه الاثنين، دايرين ليه 7:30، 7:30 انا باقية، انا كاينه عندهم 7:30 باقية ما ضرباتش. كيفاش 7:30 تشد وانا معاكم مع 5؟ وكيفاش 7:30 تشدوا خويا شديتو وانتم مع 4 والشمس تتحرق قدام المدرسة، وكاينين معاه الدراري وخليتو الدراري مشاو حيت هذاك حكا ما نعرف شكون هو. وصاحبو عيط لي راه عندي التسجيل ديالو، تيقول لي خرج عندي، تيقول لي اختي خلاتني في الدار بحال هكا. مهم الهضرة بينو وبينو راه الاوديوات كلشي عندي. وانا كنطالب من شي مسؤول الله يجازيه بخير يهز تليفوني ويهزوا المكالمة معاش عيط ليا لا جودان ولا شكون هذاك الله اعلم. عيط ليا تيقول لي الو فلانه اجي راه خوك مع 4 عباد الله 7 ما كايناش، 7 راه خويا عندهم، 7 خويا راه غمل راه دار الكاسكروط، انا جبت ليه ال goûter كلاه عندهم مع 7 راه كاين في la brigade. كنكتشفوا في ال dossier كاينه 7، كنكتشفوا في ال dossier محطوطة الضحية، تيقول ليهم راه اشهر السكين في وجهي، خاصها تبقى اشهر السكين في وجهي، ما تجيش المحكمة الاستئناف وتقول لهم لا ما هاش عليا الموس. هما واش انا كنهضر مع كاتب عمومي؟ شكون هو؟ ما عرفتش انا هذاك شكون هما الله اعلم. المهم الورقة عندنا حنا dossier خاص الاقوال ما تكونش فيهم الدخول والخروج في الهضرة كما تنقولوا حنا بالعربية. خويا قلتي لهم اشهر السكين، غتجي هنا تقول لهم اشهر، ما تقولش لهم لا. كاينين اخويا ضحيتين اللي ما كايناش ياك، هذوك تكريساو، علاش ما جاوش la brigade وداروا شكاية؟ داير بحال مثلا نهار 26 ولا نهار 28 كما تيقولوا هما، ما كايناش. نهار تشد خويا غيجي الضحية اللي هو مدابز معاه غيقول لهم هذا البارح تلقى ليا وحط عليا الموس، هذا اللي مدابز معاه هذا البارح راه تلقى ليا وحط عليا الموس وكان بيسرقني وكان بيدير ليا وكان بيدير ليا، ماشي مشكل. هادشي راه تلقى لك نهار الجمعة جا خويا la brigade، راه تلقى لك حدا la brigade ايتوري راه فيها شارع واحد، ايتوري راه فيها شارع واحد، راه شارع باين. الا هبطتي من حدا من الا تلقى لك وحده la piscine راه la brigade en face، غتجي نيشان غتلقى la brigade غديكلاري به نهار الجمعة. ما تخليوش تيشدوه نهار السبت عاد تعطيه قتلات العصا، ومني يقول لك خويا انا غنتابعك غتقول لي انت سرقتيني البارح ومعاهم. وكاينين الدراري تيقول لي يا اختي مول ال tenue كان مع ال gendarme كان اختفى، عرفتي بزاف تلكدوب في ال dossier بزاف. خويا كاين نهار الاثنين اتيتو خويا كاع حمق، هو نهار الاثنين كاين في راس العين وغايقول لهم انا راني كنت في تورير اعترافات، وقال لي خويا سليت مع 3 الصباح. يمشيو المحققين ويمشيو عند خويا ويديروا ليه شي حاجة، كاينه الشرطة العلمية يجبدوا ليه شنو داكشي، ما فهمتش انا شي حاجة يديروها ليا المسؤولين، حيت حنا بغينا نحماقوا في هاد ال dossier. خويا تيقول لي اختي سليت مع 3 تاع الصباح، قال لي لو تخرج في حالك راه غدا غنقدموك وغتخرج في حالك راك ما داير والو. فاش كنجيو اخويا للمحكمة كنخرج عندي المحامي تيقول لي اختي خوك ما عنده لا خطيه لا والو، تنقول ليه شنو عنده؟ تيقول لي عنده 10 سنين في الحبس. ما تيقتوش، جاتني بحال الضحكة، تنقول ويلي خويا تشد جا عندي الاربع والخميس ضل معايا والجمعة تغدى معايا والليل نعس حدا رجليا، ونهار السبت تشد مع 4 ونهار الخميس غنمشي نزورو في الحبس، راه ما يمكنش، راه شي حاجة اللي فيها الحماق. كيقول لي المحامي والله اختي اللي عنده 10 ما تيقاش. بقى خويا بقى تيمشي الضحية، ما كاين حتى ضحية، خويا كيدوز بوحدو تيطلع وتيهبط بوحدو. نهار غير اصروا حنا على الضحية غيجي غيوقف غيقولوا ليه واش اشهر سكين في وجهك، تيقول لهم لا ماهاش عليا الموس، ولكن تلقى ليا نهار الجمعة مع 11 كان بيدي ليا تليفوني. ويلي حنا عندنا في ال dossier اخويا عندنا سكين، علاش غتجي هنا وتقول هضره اخرى؟ شكون اللي طلبك؟ ما فهمتش انا، ما عرفتش انا علاش داروا هادشي وعلاش كذبوا عليه. بغيت نعرف انا علاش كاينين الكذوب في ال dossier.